يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أول شيء يرفع من هذه الأمة الخشوع حتى لا ترى فيها خاشع. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وفي رواية: تدخل المسجد فلا ترى فيه خاشع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. الحديث صحيح عند الإمام الألباني في الجامع. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق يسرق البيضة فتقطع يده ويسرق الحبل فتقطع يده. رواه الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجل لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. الحديث رواه الإمام مسلم. يعني ما يشركوش بالله، لا شرك أكبر ولا أصغر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سلوا الله أن يستر عوراتكم وأن يؤمن روعاتكم. الحديث صحيح في السلسلة الصحيحة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمين من لسانه ويده، والمهاجر من هاجر ما نهى الله عنه. صحيح الإمام البخاري. وفي رواية: المسلم من سلم الناس من لسانه ويده. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: الوالد أوسط أبواب الجنة، فإن شئت فحافظ على الباب أو ضيع. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وإن امرئ شتمك وعيرك بما يعلم فيك فلا تعيره بما تعلم فيه فإنما وبال ذلك عليه. الحديث صحيح عند الإمام أبو داود. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله قسم بينكم أخلاقكم كما قسم بينكم أرزاقكم، وإن الله يعطي الدنيا من لا يحب ومن لا يحب، ولا يعطي الإيمان إلا من أحب. وفي رواية: ولا يعطي الدين إلا من أحب. الحديث في السلسلة الصحيحة.